ده التطور الطبيعي للحاجة الساقعة حرفيا ومجازيا. ده ال ROG Flow Z13 اللي يعتبر على حسب رأيي الشخصي إبداع غير عادي في الاهتمام بالتفاصيل، وإنك تقدر تركب له كارت شاشة خارجي. النسخة القديمة من الفئة دي كانت الفلو X13، يعتبر وقتها أصغر وأخف لابتوب جيمنج وقت نزوله. الميزة بجانب الوزن والحجم كانت القدرة على إنك تعمل له أبجريد ما كانش موجود قبل كده. تقدر تركب له كارت شاشة اعلى من الكارت اللي موجود جواه وتحوله لبي سي صغنن يروح ويجي معاك في اي حته. الفلو زد 13 يعتبر اقوى تابلت جيمنج اكتر منه لابتوب جيمنج. مواصفاته تعتبر الى حد كبير هاي اند من انها تكون في جهاز تابلت. البروسيسور من انتل من الجيل ال 12 من فئه الاتش سيريز، اللي هيكون هنا الكور اي 9 12900 اتش بعدد 14 نواه، وتوتال ثريدز 20 ثريد. رامات بحجم 16 جيجا بايت من نوع ال بي دي دي ار 5. نوع الرامات هنا اون بورد بدعم للدول تشانل. المشكله بالنسبه لي ان للاسف الابجريد هنا معدوم تماما، يعني لو شغلك بيتطلب رامات اكبر حجما دي هتكون مشكله بالنسبه لك. اس اس دي ام دوت 2 NVMe Gen 4، ودي واحده من مميزات الجيل ال 12، لاننا اخيرا هنلاقي الجين 4 في اللابات بالسرعات بتاعته العاليه بحجم 1 تيرا بايت، وسرعات قرايه توصل ل 3590 ميجا بايت، وسرعات كتابه توصل ل 2797 ميجا بايت. ما هوش اعلى حاجه، بالعكس دي اول حاجه هتشتريها في اي NVMe Gen 4. حتى لو في البي سي كسرعه، اللابتوب بيفتح في ثواني معدوده مش كتيره ومش قليله، والفينجر برينت استجابته سريعه جدا، والتنتيش اللي بيحصل ده بيكون من ويندوز 11 مش من الجهاز. الشاشه هنا وكارت الشاشه، او خلينا نقول كروت الشاشه، حوار كبير جدا، عشان كده محتاجك تركز معايا فيه. لان اولا الشاشه هنا هي واحد من اكبر الاختلافات. الشاشه هنا حجمها 13.4 بوصه، في منه موديلين كمان مختلفين في المواصفات ومختلفين كمان من حيث الشاشه. لو انت عاوز جهاز مينلي للجيمنج فهيكون الشاشه الفول اتش دي بلس او ال 1920 في 1200، لكن ترددها 120 هرتز. الثانيه هتكون نفس الريزولوشن، او تقدر تقول انها اقل نسخه ومع نفس التردد للشاشه ال 120، لكن اقل في شويه حاجات. اللي معايا هنا وبجربها بقالي فتره داخله في رينج الاسبوع وكام يوم النسخه الاعلى في كل حاجه، من ضمنهم الشاشه اللي هتكون هنا بريزولوشن يو اتش دي بلس او 3840 في 2400. الريزولوشن كبير على شاشه 13.4 بوصه، بس خادم كتير في حاجه زي رينج الالوان، لان هنا رينج الالوان مش اس ار جي بي وانما دي سي اي بي 3 بنسبه 85%. الشاشه هنا من نوع اي بي اس ليفل، يعني مش اي بي اس صريحه، ولكن عشان تكون مناسبه للجيمنج فهي جايه بريسبونس تايم 3 ملي سكند، وكمان عشان الشاشه دي تاتش. الشاشه هنا الوانها كويسه لانها كاليبريتد بنفس البروفايل اللي موجود في شاشات البرو ارت من ايسوس. يمكن اللي هيخليك تحس ان الالوان فيها كويسه هي كثافه البكسلات، لان الريزولوشن هنا كبير على حجم قليل جدا، بالتالي الصوره مشبعه بالتفاصيل والالوان. التاتش هنا من الحاجات المميزه جدا في اللابتوب ده، او هنا خلينا نقول التابلت ده، سريع وريسبونسيف جدا معاك، والاهم انه زيه زي اي حاجه من ايسوس بتيجي بشاشه تاتش سكرين هيكون جاي معاه الايسوس ستايلس. الفلو زد 13 بيشارك الفلو اكس 13 في انه بيمتلك كارتين شاشه لثلاث كروت شاشه او 3 جي بي يو. الاول الايريس اكس اي بتاع انتل، الثاني هيكون الار تي اكس 3050 تي اي اللي بيجي برامات 4 جيجا من نوع جي دي دي ار 6. فكره تواجد اكتر من كارت شاشه للاسف عمليه مرهقه شويه في بعض الاحيان، خصوصا لو عمليه التبديل منهم عشان البرامج او الالعاب اللي انت مشغلها عن طريق الويندوز. والفكره بالاساس بترجع للموضوع ده بالذات بتاع التبديل بين كروت الشاشه او ما بين الجي بي يوز اللي موجوده عشان البطاريه، لان كروت كامله زي الار تي اكس 3050 تي اي ما ينفعش باي شكل من الاشكال انها تشتغل على البطاريه، لان ده هيستنزف السعه بتاعتها بالكامل. هنا يجي دور حاجه مهمه جدا ابتدت تضاف في الاجهزه بتاعت ايسوس اللي بتيجي باكتر من جي بي يو واحد، وبالتحديد اللي بتيجي ببروسيسور انتل، وهي الام يو اكس سويتش او الماكس سويتش او المالتيبلكسر سويتش. الماكس سويتش او الام يو اكس سويتش بتعمل اللي تقدر تعتبرها بوابه هتطلع الداتا على الشاشه من فين. يعني لو انا عاوز العب او اشتغل على ابلكيشن محتاج كارت شاشه قوي مش البلت ان، فهاخد من الجي بي يو الاعلى اللي في الحاله دي هيكون الار تي اكس 3050 تي اي. خلصت ونقلت على ابلكيشن تاني اقل، رحت
مثلا للبراوزنج او بتفرج على فيلم او فيديو، هتنقل على الجي بي يو الاقل اللي في الحاله دي هيكون من انتل. هنا الموضوع فرقه عن السوفت وير ان قطعه هاردوير هي اللي بتتواصل مع القطع التانيه، هي فاهمه مين بيعمل ايه وهينفع ايه، عشان كده التواصل بيكون احسن ونسبه التاخير بتكون اقل. انما بقى لو عاوز تغرق الدنيا فريمات او عاوز تابجريد كارت الشاشه فاستخدم الاكس جي موبيل، وده الجي بي يو الثالث، او خلينا نقول ان ده كارت شاشه كامل اسرع بكتير من اي واحد من الاثنين اللي انا ذكرتهم. اولا انت تقدر تشتريه بشكل منفصل، مش لازم تشتريه من اول ما تشتري مثلا الفلو اكس 13 او الفلو زد 13. ثانيا عندك اختيارات ما بين انفيديا وما بين اي ام دي. انا السامبل اللي معايا هنا من اي ام دي وفيها كارت ار اكس 6850 ام اكس تي بقدره استهلاك طاقه للوحده دي او دايره الطاقه بتاعتها توصل ل 330 واط. ليه مكان توصيل مخصوص اسمه الاكس جي كونكتور، هو حجمه كبير حبتين، وده عشان واخد خطوط بي سي اي اكسبريس من البروسيسور نفسه عشان يديك باندويث يوصل ل 96 جيجا بايت في الثانيه الواحده. ولو عاوز توصل شاشه خارجيه او توصل اكتر من شاشه، عندك الاتش دي ام اي والديسبلاي بورد، فانت ممكن توصل اكتر من شاشه على شاشه واحده بس. فانت مش متخيل انك في خلال ثواني من مجهود وتفكير لا يذكر انت ممكن تنقل من الكام فريم اللي بيديهم الار تي اكس 3050 تي اي على ال 1080 بي في لعبه مثلا زي وور زون لفريمات توصل لمتوسط ال 200 فريم ويمكن اكتر في الثانيه الواحده على ال 1080 بي. وانت كل اللي انت عملته انك وصلت كارت شاشه خارجي حرفيا بالتابلت، مش عايز اقول لابتوب، خلينا نقول انك اتعاملت مع الموضوع على انه فلاشه، بس فلاشه معقده شويه وحجمها اكبر بس ما بتخزنش عليها، ونزلت التعريف واستخدمت نفس الشاشه بتاعه الجهاز اللي هو هنا ده. حتى مجهود انك تجيب بقى شاشه وتوصلها على الاكس جي موبيل مش هيحصل. كتابلت طبعا هو وزنا تقيل مش قليل، 1 كيلو 180 جرام، رقم مش بسيط مقارنه طبعا بالتابلتس التقليديه، لكن مقارنه باللابتوبس ده رقم قليل جدا، واللي هيدخله في رينج ال 2 كيلو فما فوق هو الاكس جي موبيل. ولكن في نفس الوقت برضو ايسوس حافظت على اللي تقدر تقول الاساس في التابلت، عندك كاميرا اماميه وعندك كاميرا خلفيه وعندك مايكات بتدعم النويز كانسليشن عن طريق الاي اي، زرار الباور على الجنب زي اي زرار باور موجود في اي تابلت، زرار الباور هو زرار الفينجر برينت او البصمه، عندك الفوليوم اب والفوليوم داون، وعندك بورت يو اس بي 2 تايب اي مش عارف ليه، وبورت الصوت 3.5 ملم كومبو. على الناحيه الثانيه الثاندر بولت 4 تشحن منه الجهاز وتقدر تستخدمه بورت يو اس بي تايب سي عادي جدا في حاله ان ما عندكش حاجه تستفيد من الثاندر بولت 4. تحتهم الانترفيس بتاعت الاكس جي موبيل، بجانب ان فيها تايب سي ممكن تستخدمه في نقل الداتا او انك برضو تشحن بيها التابلت. في الظهر عندك الكيك ستاند اللي بيخلي التابلت يفتح معاك لحد 170 درجه. الكيك ستاند هنا المفصلات بتاعتها قويه جدا لدرجه انك ممكن تفصل الكيبورد ده خالص وتستخدمه بالشكل ده عادي جدا. في حاله انك عاوز تعمل ابجريد للاس اس دي فمكان الام دوت 2 موجود ورا الكيك ستاند، وعندك كمان مايكرو للاس دي كارد عشان لو هتركب كروت اس دي كارد صغيره. واخيرا الشباك الخلفي اللي شكلها تحفه، بتنور ار جي بي ادريسابل وسينكد مع الاورا سينك. الكيبورد ديتاتشابل وبتفكه وبتركبه بسهوله شديده ومش محتاج منك غير انك ترفع التابلت كده وتقربه من الكيبورد وشكرا على كده. الكيبورد حجمه مناسب لحجم التابلت او الشاشه هنا، الكتابه عليه لطيفه وليه فيدباك كويس. التراك باد صغيره شويه مقارنه باللابات العاديه، غير كده كمان اللابتوب هنا تاتش. انا عايز اقول لك ان انا طول وقت الاستخدام يا اما بستخدم القلم يا اما بستخدم التاتش سكرين على طول، مش شايف ان التراك باد الحجم بتاعها مشكله. او مش عاوز بقى تستخدمه كده ممكن تلف الكيبورد بالمنظر ده. بمجرد ما تلف الكيبورد بالشكل ده الكيبورد على طول بيفصل من الجهاز فما تقدرش ان انت تستخدمه او هو ما بيكونش ليه اي استخدام. مجرد ما تيجي تقفل الجهاز بالمنظر ده عشان تستخدمه كتابلت فقط، اللي بيحصل ان في خلال ثواني بيطلع ايرور من ارمور كريت يقول لك ان في حاجه سد منافذ الهواء، وفي نفس الوقت هو ما بيعترفش غير بالجزء ده. اي حاجه تانية زي مثلا لو حطيت نوت بوك او حطيت كراسه او كشكول او حطيت اي حاجه تانية هو ما بيعترفش غير بالجزء ده. اكبر تحدي بالنسبه لي لايسوس في الجهاز ده هو التبريد، عشان نشتغل على ابعاد واوزان ومواصفات وتجربه مستخدم بالشكل ده 43000 جنيه مصري لوحده اللي هو ما يوازي 2236 دولار من غير الاكس جي موبيل، ويكون عندي مشكله في التبريد او درجات الحراره عندي عاليه. ايسوس استخدمت تقريبا
اي حاجه ممكن تقلل من درجه الحراره. يعني من وجهه نظري اهم 3 حاجات فرقت في عمليه التبريد هو وضعيه الجهاز مع اماكن خروج الهواء والهيت سينك نفسه والليكويد ميتال. طبعا في حاجات كتير زي مراوح الارك فلو ان عدد الشرائح بتاعتها 95 شريحه، والمراوح ما بتشتغلش الا عند درجه حراره معينه 50 درجه، ولكن الثلاثه دول هم اللي فرقوا، لان من غيرهم تقريبا كان ممكن نشوف ارقام كارثيه. ولكن على العكس تماما الارقام كانت كويسة جدا، والسبب ان الجهاز يفضل دايما استخدامه بالشكل ده، لان عملية طرد درجة الحرارة هتكون اسرع. فيزيائيا الهواء السخن كثافته اقل، بالتالي بيطلع لفوق اسرع، فمع اقل ضخ هواء الحراره بتخرج من الهيت سينك. الهيت سينك هنا معتمد على تصميم اسمه الفيبور تشامبر او الغرف البخاريه. الفكره ان الشركات بتعتمد في التصميم ده على سائل معين بيكون داخل الهيت سينك. السائل ده درجه غليانه منخفضه جدا، فبدل ما نعتمد في عمليه نقل درجه الحراره على المعادن بس، هنحط مع المعادن دي او في الحاله دي النحاس جواها السائل ده عشان يسرع من عمليه نقل درجه الحراره، بالتالي التشتيت يكون احسن. وصلت بقى كام درجات الحراره؟ في درجه حراره غرفه 24 درجه وصلت درجه حراره البروسيسور في اعلى ظروف ضغط ل 67 درجه. الوضع اللي انا كنت شغال عليه كان التربو مود، وهنا المراوح كانت شغاله للكارت والبروسيسور على 6500 لفه. لما ضغطت على الكارت وصلت درجه حرارته على نفس السرعه للمراوح ونفس المود ل 61 درجة بالعافية، ودي درجات حرارة ممتازة جدا جدا جدا. عشان نثبت كفاءة التبريد ده سبت الأوضة اللي بجرب فيها لدرجة الحرارة بتاعة الجو الطبيعية، يعني فصلت التكييف وجربت الجهاز بنفس الطريقة، وبرضه درجة الحرارة فضلت في رينج الستينيات. يعني البروسيسور كان أقصى حاجة 67 درجة والكارت كان 68 درجة، زادت شوية في الكارت لكن البروسيسور وصل لوضع كويس جدا مع درجات حرارة للغرفة تقدر تقول سيئة جدا. الحقيقة ان التبريد من اكتر الحاجات اللي فاجئتني واللي شايف انها من وجهة نظري تحدي كبير لايسوس. حتى الاكس جي موبيل حرارتها وصلت ل 80 درجة، كون انك هتدفع مبلغ يوصل لتوتال 73 الف جنيه في سيت اب زي ده، انت ما ينفعش تتنازل عن اي ذرة من ان كل حاجة تكون احترافية وممتازة، وممكن نقول اقرب الى الكمال، ولكن الكمال لله وحده، بداية طبعا من المواصفات والاداء والشكل والاستخدام، والاهم من ده كله التبريد. وطبعا ما تنساش ضمان ايسوس البيرفكت وارنتي اللي معمول عشان النوع ده من الاجهزه سعرا وشكلا واجمالا. كنت اتمنى ان يكون من ضمن الاكسسوارات دونجل يحول من اليو اس بي لللان، عشان عامه تجربه الجيمز على الواي فاي متعبه شويه. انا كمصطفى بصراحه مبسوط من تجربتي للجهاز ده، وحقيقي اقدر اعتبره اللابتوب اللي انا ممكن اختاره. السبب الوحيد اللي ممكن ما يخلينيش اقتنيه هو سعره، السبب الوحيد اللي ممكن يخليني اقتنيه اني عارف ان انا اقدر احدث كارت الشاشه بعدين، يعني اشتري التابلت بعد كده احدث بقى كارت الشاشه، استنى بقى الار تي اكس 4000 لما ينزل في الاكس جي موبيل ولا حاجه. ولو مش هشتري الاكس جي موبيل ومش هلعب على الجهاز، هكتفي بال 3050 واستخدمه كلابتوب او استخدمه كتابلت في اي حته وفي اي مكان على الطاير، في اني احضر عليه الحلقات اللي جايه اللي هتتفرج عليها لما تشترك في القناه. ولايك لو الحلقه عجبتك، ورايك تحت في التعليقات في الجهاز ده، وهل ممكن تتهفف عقلك وتقتنيه. واتفرج على الحلقات اللي فاتت، وكما هي العاده اتمنى ان شاء الله اني اشوفك في الحلقه اللي جايه.